شوف لي حل، شوف لي حل. يا اخي شبيه الفرش طايح؟ بيت تهد في الهدود ولا شنو حكايتك؟ هذاك تلقاه يحلم بروحه يعطي في طريحه على الساق. لا لا، هذاك فرش مكسر عنده مده، donc نفضل نصلحوه. شنو هو هذا؟ خلي خلي يا امي، تنظم بيتي وحدي. اوه يا امي فضيله، الحل متاع ولدك لازمك تعرس له. بمرأة؟ مرة فكرونا. والله كيما نقول لكم يا فضيله، ولدك كبر تشوف ساقيه وكرش وهربوا بيه. بالله ايش من عرس؟ الطفل هاك ترى الفرش مكسر يرقد للتسعة. انا نعرف شكون اللي تصلح بيه وتهني. انا خممت في الجرة الفوقانية هيك بين الدار على كيف كيف. ما عشيش عشنا بنت دار بنت برطمان. شوفي مازال محلق ويتكلم ويحكي. ازرب اشرب قهوتك وبدل يا غلبة. نهار نهارين وانا نبدل في الياستيك نتاع السروال وتتقطع. والله حليل نخليها هكا ولا عاد نخيطو. هيا تحرك، لو كان يمشي خوك البيرو ما يلقاكش نهار كي يشومو. اخذ شوية، يبعد. يخرج شوية، يقعد، مشيت. تسيب. مشيت. تسيب تسيب يعجبكش.